سأكون حرا عندما أعرف من أكون. سأكون حرا عندما يكون أثري كأثر الفراشة لا يزول. سأكون حرا عندما أفتح الباب لوهج أفكاري، وعندما لا يكون لساني فوهة للجحيم. سأكون حرا عندما لا يموت أي جندي في ساحة المعركة، ولا ينام أي فقير جائع. سأكون حرا عندما أكون أنا البداية والنهاية على حد سواء، لامعة مشرقة وبارقة. سأكون أنا عندما أكون أنا، القرار والنتيجة، النجاح والفشل. سأكون أنا عندما أكون حرة كما الفراشة وكما خلقني الله حرًا.